السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة إلهام بيوتي. نتمنى تكونوا بألف خير إن شاء الله. اليوم نوجد معكم بسكوي أو غريبة بالحامض، كتجي لذيذة بزاف. كيف كتعرفوا دابا الحامض موجود، فعلاش لا ما نستغلوش الوجود ديالو ونصاوبوا شهيوات منه. كنتمنى من الوصفة ديال اليوم تنال إعجابكم، واللي تيزور القناة ديالي لأول مرة ما تنساوش تشاركوا فيها بالضغط على تابوني أو سبسكرايب وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. نخليكم مع المقادير وطريقة تحضير. تابعوا الفيديو حتى الأخير وفرجة ممتعة. بالنسبه لمقادير البسكوي فغادي نحتاجوا 100 غرام ديال الزبده تكون بدرجه حراره المطبخ، 120 غرام ديال السكر سنيده، جوج ديال حبات البيض، قشره ديال حامضه، ربع كاس ديال الحامض يعني كاس ديال العنبه، نصف كاس ديال زيت المائده. وبالنسبه للدقيق فغادي نحتاجوا 500 غرام ديال الدقيق، غادي نحتاجوا الخماره وحده الحلوه وفاني. ودابا غادي نبداو الطريقه. بسم الله. بالنسبه للطريقه فغناخذ الاناء اللي غادي نخدموا فيه هذا البسكوي، غنوضع فيه جوج ديال الحبات ديال البيض حتى هما يكونوا بدرجه حراره المطبخ. غنضيفوا لهم 100 غرام ديال الزبده، غنضيفوا لهم 120 غرام ديال سكر سنيده، وقبيصه ديال الملح. فانا نسيت ما قلتهاش في الاول، فغادي نضيفوا قبيصه ديال الملح. ومن بعد غادي نضيفوا قشره ديال حامضه، غنضيفوا كذلك نصف كاس ديال زيت المائده، كما قلت لكم القياس غير بالكاس ديال العنبه، فاني، وغادي نضيف ربع كاس ديال الحامض. فغادي نخلط هاد المكونات يعني غير بالباتور غير باش ينسجموا مع بعضياتهم. تقدروا تجمعوهم غير بيديكم اولا بالفوي، يعني سوا بيديكم سوا بشي فوي ولا سباتولا. فانا غادي نخدمهم بالباتور شويه حتى ينسجموا مع بعضياتهم. عاد من بعد غادي نبدا نضيف الدقيق. من بعد ما تخلطوا المكونات كيف كتشوفوا مع بعضياتهم، دابا غادي نضيف 500 غرام ديال الدقيق رطب. ف 500 غرام يعني راه القياس نيشان اللي غادي يقد البسكوي. ومن بعد غادي نضيف لهم خماره وحده ديال الحلوه. غنجمع هاد الخليط غير بيديا كيف ما كتشوفوا، يعني لان باش تكون يعني عجينه لينه ضروري خاصنا نخدموا يدينا. فمن بعد ما غادي نجمع هاد العجينه كما قلت لكم راه 500 غرام ديال الدقيق كفاتني نيشان. من بعد ما تجمع ليا العجينه فغادي نخليها في هذاك لوبول، وغادي نغطيها وغادي نخليها ترتاح تقريبا واحد 3 ساعه. عاد من بعد غادي نشكلها. فمن بعد ما دازت 3 ساعات كيف ما كتشوفوا، فانا خديت سكر كلاصي غربلته ودرته في اناء، وكذلك وجدت الطاوه ديال الفران ودرت لها ورق الزبده باش ما يلتقليش فيها البسكوي. فانا غادي ناخذ هذا العجين وغادي نشكلها على شكل كريات صغيره كيف ما كتشوفوا في الصوره، بحال اللي كنديروا غريبه. غادي نفندها في سكر كلاصي وغادي نديرها في الطاوه، وهكا حتى نكمل بقيه ديال العجين. وفي الاثناء هذه فانا شعلت الفران من قبل وخليته يسخن باش فوا نكمل يعني الخليط كامل. غادي ندخلها الفران طيب وتشوفوا الشكل النهائي ديال البسكوي من بعد ما وجد.
هذا هو الشكل النهائي ديال البسكوي من بعد ما تيخرج من الفران. حاولوا انكم تخليوه حتى يبرد تماما، عاد تقدروا تحتفظوا به او تقدموه، فهو تيجي لذيذ بزاف، مذاق الحامض تيجي رائع. كنتمنى من الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها. شكرا لكم بزاف على تشجيعكم وتتبعكم ليا، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوه مع الاصدقاء والعائله، تخليوا لي التعليق ديالكم وكذلك الاف اللايكات. واللي مازال ما اشتركش في القناه كنتمنى يشترك فيها ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. خليتكم في امان الله مع وصفه وفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.